لبي عبد لبي عبد لبي عبد لبي عبد لبي عبس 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 لبيك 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 لبيك. ربي يتم افراحنا وافراحكم على خير ان شاء الله. في القاعة ما شاء الله تبارك الرحمن، مثل ما تشوفون الامطار. ارحب يا رجال، ارحب ارحب يا ابو محمد، ترحيب المط وانت سالم. ارحب ارحب، الله يتم افراحنا وافراحكم. يا مرحبا والله ومسهلا بالسناب، الله يحييكم تحية المطر. اعرفكم على رفيقي وابن عمي سعيد بن محمد الجذمان السعدي الاكلوبي، فليتفضل مشكورا. يا مرحبا ومسهلا يا ابو محمد. الله يحييك ابو محمد، والصراحة لا تسعنا الكلمات والشعور العظيم بهذه المناسبة، وما شاء الله تبارك الله اولها مطر وخيرات. اسال الله ان يديم الامن والامان على هذه البلاد، ونقول الف مبروك لابو محمد وعقبالك يا بهاج. يا مرحبا والله ومسهلا يا ابو محمد، شرفنا حضورك في هذه الليلة الجميلة جدا، وشكرا على تواجدك وراعي الاول هذا. عدنا اليكم من جديد، يا مرحبا ومسهلا. نرحب بالمحزن المليان ورفيقنا سعد بن سعود المنيعي الاكلبي الملقب بالمعنى. مرحبا والله ومسهلا يا ابو سعود. الله يبقيك ويطول عمرك يا ابو محمد، ويطول اعماركم قبل ابنائكم، والف مبروك، والله يجعلها على البركة ان شاء الله. ابو محمد وانت سالم يا ابو سعود، والله يحييك تحية المطر. انتظرونا في السنوات القادمة. يا مرحبا ومسهلا يا السلام. من لا يشكر الناس لا يشكر الله. بيض الله وجه شركة مداعم الطيب والعود، قدموا هدايا وطيب وضيبان، بيض الله وجيههم بياض الشحن. جمل الله حالكم، هذا شكر لبراند مداعم الطيب، بيض الله وجيهكم. من يحب بهاج الاكلبي يدعم مداعم الطيب، هم اصلا دعمهم جودتهم العالية في العودة. بيض الله وجيهكم، والله يجمل حالكم وعدي معكم يا مداعم الطيب قدام باذن الله. بيض الله وجيهكم، شكرا. ما شاء الله تبارك الرحمن، جواد الباطن، جعل ربي يطرح الخير والبركة. يوم جمعه وامطار، اتمنى انكم ما تنسونا من خالص دعواتكم. والله اني ادري اني مقصر معكم الفترة اللي راحت، ولكن للظروف احكام. ما شاء الله تبارك الرحمن. لا تنسونا من دعواتكم واموات المسلمين. الله يجعل ربي يوفقكم جميعا ويرحم والدي واموات المسلمين جميعا. اسال الله التوفيق. مرحبا والله ومسهلا، وصل العريس. مرحبا ابو محمد. يبقيك طول عمرك ابو محمد. عمرك. ومرحبا ومسهلا بالجميع. الله يبجيك وعقبال ما نفرح فيك ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله تعالى. والله يحيي الجميع ذا الليل، محفل الجميع، والله يحيي الجميع. تبقى يا ابو محمد. الرجال ذا وش يسوي معنا؟ اشوف الطريق، هذا يفحط ويرسم. اشوف طريق على هنا. الله يبني بناك يا ابو محمد، الله يجزاك خير يا ابو محمد، وعقبال عندك. والله اللي تستاهل وانا اخوك. تستاهل الطيب، ما رجلنا مع الريجي الا انت يا ابو محمد. جعلنا ان شاء الله لعلنا نرد شيء من باذن الله يا ابو محمد، سنة وتشوف بهاج الصغير باذن الله. باذن الله. وانا بدال ما عدي ولد علي بن عايد. جعل ربي يوفقك. ابشر يا ابو محمد، جعل ربي يوفقك يا ابو محمد. لا عدمتك. ايش تقول؟ لبيك. اقول ايش تقول؟ اقول للي اعتذروا بيض الله وجيهكم وجمل الله حالكم، ويشهد علي الله يا ابو محمد انهم حاضرين في قلبي وفي خاطري وفي قلبك وفي خاطرك. نعم، لكن ما تحضر بوجهك ترى، بوجوده ولا بغيابه. نعم. والله العظيم انه حاضر. الاحرار احرار، بيض الله وجه من حضر. نعم. وتعنى السفر، والله العظيم اني مشتحم منهم. وابشروا بنا. اي والله يبشرون بالسعد. والله يبشرون بالسعد باذن الله تعالى. باذن الله. والله يحيي الضيفان ذا الليل. امين. وجعل ربي يفرحنا فيك يا ابو محمد. امين وياك. ويفرحنا في فراس. فراس انت طيب. اليوم ويش؟ اليوم السعودية. السعودية؟ يا داري انكم خبط. اسكت يا ابوك اسكت. السعودية احنا داري انكم خبط. لا اله الا.